مرحبا للجميع، أتمنى تكونوا بخير وصحة وعافية. اليوم بدنا نعمل ال audio رقم 17 بالكتاب اللغة اللوكسمبورغية B1. تمام، الدرس الماضي بس راح كبرلكم الشاشة هون شوي. هذا ال audio رقم 17. الدرس الماضي بس دقيقة نشوف الدرس الماضي هون بهاي بالضبط. De Lina an de Luna sinn eeneg, zweinen, sie gläiche sich wéi en Drëps deeër Anna. 11 هون. Sich gleichen يبدوان، هون قصدهم متشابهان أو يشبه أحدهما الآخر مثل قطرات الماء أو رذاذ الماء. Drëps هي معناها سقوط بال LOD. سألت الآنسة عنها قالت لي لا، قطرات المي أو رذاذ المي. Anere هو الآخرين. فمعنى الجملة بصير إنه لينا ولونا هني توأم، بيشبهوا بعض أو بيشبه كل واحد منهم الثاني أو الآخر مثل قطرات المي أو رذاذ المي. تمام. ال audio رقم 17. Landleit, de Lëtzebuerger emigréieren an Amerika. ال audio بتسمعه على موقع الإيميل. تمام، هذا هو النص، صفحة 20، صفحة 21. راح بلش بالمفردات وبلش بالنص. تمام، هذا النص هون الترجمة. Virdeel, Virdeeler. Virdeel, Virdeeler. Virdeel, Virdeeler. Advantage هي الفائدة أو المصلحة. Fortgoen, fortgaangen, fortgaang. Fortgoen, fortgaangen, fortgaang. Fortgoen, fortgaangen, fortgaang يغادر. بواسطة مركوب طبعا، يعني بيغادر بالسيارة، بيغادر بالقطار. Aarm, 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 aarm. الفقير أو فقير، وهي صفة فقير. Immigratioun, Immigratioun, Immigratiounen. Immigratioun, Immigratiounen. هجرة، اسم مؤنث. Hautdesdaags, hautdesdaags. Hautdesdaags, hautdesdaags. هذه الأيام. Haaptsächlech, haaptsächlech, haaptsächlech. Adjective بمعنى رئيسي، يعني صفة بمعنى رئيسي. Landwirtschaft. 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 Okay. Landwirtschaft. Land لحالها هي هو اسم معنى الزراعة، farming، agriculture. تعال نشوف لكم ترجمتها على السريع. Agriculture الزراعة، بس اسمه الكلمة بتطلع Landwirtschaft، الأرض من أجل العمل. Land هي الأرض، fir من أجل، فينا نقولها schaft يعمل، بس هي كلمة مركبة كلياتها معناها هي الزراعة، وهي اسم. Liewen. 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 يعيش. Gelieft. Schlecht, schlecht, schlecht. سيء. Recolte, Recolten, Recolte, Recolten. الحصاد، harvest. Verloossen, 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 Verloossen. يغادر المكان، يغادر Verlooss. الشخص أو يفقد يعني. Auswanderen, auswanderen, auswanderen. فعل يهاجر. Ausgewandert. فعل يهاجر، هديك اسم. Allem, allem. جميع. Vereenigt Arabisch Emirate. هلا Vereinigt هي الولايات، ولاية أو ولايات. Arabisch Emirate هي الولايات، الإمارات العربية المتحدة أو الولايات، لأن هاي الكلمة الثانية. Vereenigt Kinnigreich. المملكة المتحدة، يعني هي الدولة المؤلفة من ممالك أو ولايات أو إمارات. تمام؟ Vereinigt هي مملكة، ممالك فينا نقول، أو ولايات أو إمارات. ففينا نقول Vereinigt Vereenigt Kinnigreich. Vereinigt Kinnigreich هي المملكة المتحدة. Vereinigt Arabisch Emirate هي الإمارات العربية المتحدة. Vereinigt Kinnigreich. Stadt. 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 Staaten. State government, state administration. شو معناتها administration؟ Stadt. شوف لكم ترجمتها على السريع. حالة، ولاية، الولاية، إحدى الولايات الأمريكية. Stadt معناتها الولاية، الولاية، Stadt. Südamerika. Südamerika. جنوب أمريكا. Schëff. Schëff. Schëffer. Schëff. Schëff. Schëffer، قارب. Schëffer. Kontinent. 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 Kontinenten. Kontinent. Kontinenter. هي القارة. Schëff. Schëff. قلناها قارب. Schëffer. Linn. Linn. Linn هو Linn. الخط، وهون معنى النص جاي Linnen. خط الرحلة أو مسار الرحلة البحرية يعني. الهجرة. Spezialiséieren. Spezialiséiert. Spezialiséieren. Spezialiséiert. Spezialiséiert. Spez، هاي Spez، Spez يالي زيغن. Spezialisieren يتخصص. Migrant. Migrant. Migranten. الهجرة نفسها Migrant. Migrant. هون Migranten. Masculine، يعني اسم مذكر، masculine noun. طيب. Osten. Osten الشرق. Usiedelen. Ugesiedelt. ما كاتبين ترجمة، بنشوفها بالنص. Usiedelen. Usiedelen. Ugesiedelt. Ugesiedelt. Fannen يجد. Fannen. Fonnt. Fannen fonnt. Partie. Partie. Partien. Game، match، round. Partie game لعبة. Eng Nummer of، eng Partie عدد من. Eng Partie halen to side with. Eng gute Partie machen to make a good match. Eng gute Partie sinn to be a good catch. يعني كل وحدة جاي إلى معنى. هون جاي معنى لعبة أو ماتش. شو بسموه هذا الماتش، المباراة؟ نسيت شو معناته بالعربي. هاي الماتشات تبعيت الكرة. Eng Partie عدد من. To side with يجانب يعني، أو تكون إلى جانب. To make a good match اللي تقوم بفعل ماتش جيد. To be a good catch. بنشوف ترجمتها بالنص. Bekannt. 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 Famous مشهور. Bekannt. Stammen. Stammen. Gestammt. To come from تنشأ أو تأتي من. Nobelpreis. Nobel Nobelpreis. Prize، جائزة نوبل. Nobelpräisser. Medizin. Medizin. Medizinen. Medizinen اسم مؤنث معناه الدواء. دواء Medizin. Medizin هو الطب، عفوا الطب هون علم، science. Medizin طب. Medizinen هي الأدوية، ال drugs أو ال Medikament، ال medication. فإذا كان جمع معناتها أدوية، وإذا كان مفرد معناتها طب. Rackeren. Rackeren. Gerackert. ترجمة بالنص بنشوفها. Dorf هي القرية. Duerf. Dierfer. Installéieren. Installéieren. Installéiert. Installéiert. Ins، insta، Installieren، installieren، installiert. To install تثبيت، تنصيب، تثبيت معدات، تنزيل نظام ويندوز مثلا أو نظام ماكنتوش. To install software إنه تنزيل نظام software برمجي. Sou datt. Sou datt ترجمتها بالنص بنشوفها. Dehnen. Dehnen. Gedehnt. Gedehnt. To stretch شو يعني؟ Dehnen، gedehnt شو معناتها؟ للتمدد، للقيام بتمارين الإطالة. Dehnen، gedehnt. طيب مع إني ما اقتنعت، بنشوفها بالنص. Dehnen، gedehnt. Recken قلناها، doof. Dehnen، dehnen، gedehnt. Ihre schlafen dehnen, ich من maskulin. Ihr. Okay، كأنه التمدد ده. Weis. Weis طريق. Weis. Weisen. Erhalen. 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 يحجز. Erhal. يحفظ، يحفظ. Erhalen. Preserve، conserve. Erhalen. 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 يحفظ. Erhal. Tradition. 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 تقليدي. Traditionen. Identität. Identität. Identität الهوية. Prägen. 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 Geprägt. Prägen. Geprägt. Coins هي الفراطة، العملات تعال نشوف ترجمتها بالله. عملات معدنية. Coins to mine، to mint شو يعني؟ للنعناع؟ لا ما بتوقع هيك. ضرب العملة، سك العملة. Prägend هي معناتها تكون جاي معنا عملة. Doof، sou datt، weis، erhalen، traditionell، Identität، prägen. أيوة. Prägen. Prägen. Geprägt. عملات معدنية، coins أو سك العملة. هون كاتبين to leave a mark on، أن تترك علامة أو تؤثر، influence. معناتها إلى معنيين، إما سك وهي بتيجي بمعنى العملة. شو كاتبين؟ Wo ginn eis Münze geprägt. Prägen. Prägen. Geprägt. Geprägt، geprägt. Wo ginn eis Münze geprägt. Geprägt. Wo أين ginn geprägt سوف نصك eis Münze، الفراطة تبعيتنا. وين بنصحح الفراطة تبعيتنا؟ يمكن دقيقة لأشوف، الله أعلم هيك معناتها. كمان في أين تسك عملتنا المعدنية؟ بس بتوقع معناها Wo ginn eis Münze geprägt. والله عبارة حلوة لازم نكتبها، إنه وين بصرف العملة تبعي أو الفراطة تبعيتي بصححها. Wo أين، ginn، ginn geprägt مثل فعل الكون، وين بقدر، أو مثل تسويف السين السوف، أين سوف أسك عملتي أو أصحح عملتي. Eis Münze، Münze هي الفراطة، الفراطة مثل 50 سنت واليورو وال geprägt. عجبتني هالعبارة. أين تسك عملتنا المعدنية؟ أين أصحح، خلينا نقول تسك عملتنا المعدنية. فبتوقع بلغة العامية إنه كيف بحول الفراطة لعملة صحيحة، يعني لعملة ورقية. Doof، installieren، dienen، weiß، erhalen، traditionell، prägen. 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 Geprägt. Geprägt. كاتبين كمان علامة تأثير هون، to leave a mark أو تؤثر. تمام، إلى معنيين. Gëllen. Gëllen. Gegollt. Gegollt. To take effect, to be considered as gëllen, to be valid, to count. تعال نشوف ترجمته. Command. أن تكون صالحة، أن تحسب. بالنص بتوقع معناتها أن تحسب، بما إنه عم يحكي gëllen gegollt. بدنا نشوف المعنى الثاني. سارية المفعول لتكون إلزامية. to take effect أن تصبح نافذة، مزبوط، يعني أن يكون لها تأثير، أن يكون إلزاميا، أن تكون صالحة، to count للعد. تمام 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 تمام. وين كانت الكلمة؟ هي لا، هاي gellen، gegellt. آخر معنى لنشوف شو هو، خلينا نحطها هاي هون. تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. control V. يعبر، يتم اعتباره. طيب. Gellen. Gellen. Gegollt. Gegollt. Gellen gegollt. Gellen gegollt. خربطنا الدنيا. طيب، لتكون صالحة، هاي to be valid، to count للعد، to take effect ليكون لها تأثير. هاي نسيتها شو كانت؟ ليكون لها تأثير، وهذا المعنى ليتم اعتباره. هاي الكلمة to be command copy command V، يكون إلزاميا، ليكون إلزاميا. Gellen gegellt. Gellen. Gellen gegellt. Gegollt. Gegollt. Gellen gegollt. Gellen. Gegollt. Gegollt. لتكون صالحة للعد، ليكون لها تأثير، لتكون إلزاميا، ليتم اعتباره أو ليتم أخذه بعين الاعتبار، إلى عدة معاني. طيب. مثل. مثل وسط أو المتوسط، مثل المتوسط، مثل البحر الأبيض المتوسط. مثل. Westen. Westen هو الغرب، Osten هو الشرق. Weltkrieg. Weltkrieg. Weltkriege. Weltkrieg الحرب العالمية، Krieg لحالها هي حرب، Krieg. تمام. Kolonie. Kolonie. Kolonien. يمكن جورج كلوني. Housing estate، هذا ما colony تبع الولايات المتحدة الأمريكية. تعال نشوف حاطط ترجمته. Kolonie مستعمرة، جالية من المهاجرين، جماعة منعزلة. حلو. Kolonie. Kolonie مستعمرة. Kolonien. جماعة من المهاجرين. Kaum. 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 Hardly، نادرا. Hardly بقساوة أو نادرا. Almost not, with difficulty, only just، فقط. Only just يعني only just فقط وحده. نشوف ترجمتها بالنص. هلا هي هون جاي عم يترجم لي اياها نادرا او hardly، هو بقسوة. Hardly مزبوط، hardly بالكاد، بالجد، بقوة، بقوة. Hardly بقوة، بقوة أو نادرا، بقوة. Hardly نادرا. Scarcely، ما بعرف بالإنجليزي بصراحة شو تهجئتها هاي. طيب. Auswandern. Auswandern يهاجر. Ausgewandert. إجي مرت معنا. Demolish، at that time، في ذلك الوقت. Demolish. Caesar. Caesar. Kaiserin. الإمبراطور أو القيصر. Dürfen. Dürfen يستطيع. Dürfen. يستطيع can أو must، من باب ال should not. Should not هي إنه من الأفضل أن لا تفعل ذلك أو من الأفضل أن تفعل ذلك. Should ينبغي، ينبغي. Dürfen إما معنى dürfen يستطيع أو ينبغي. Regierung. Regierungen. Government. Regierung. Regierung. Regierungen. Government هي الحكومة. Regierung. Niederlassen. Niederlassen. Niedergelassen. هي niederlassen مثل بعض. To settle، شو يعني to settle؟ To take up residence, to establish oneself. ما رأى معي تثبيت نفسه يمكن. Niederlassen. Niederlassen. Niedergelassen. Niedergelassen. أتوقع لتثبيت نفسه. To settle استقرار، استقرار، استقرار. Niederlassen مزبوط، الحصول على إقامة، أن يستقر. Niederlassen أو niederlassen. تمام. Grenz. Grenz. Grenzen. الحدود. Border. Grenz. Grenz. Grenzen. شفت حدود مزبوط. تمام. Entstoen. Entstoen. Entstanen. Entstan. Entstoen. To be created, to arise, to come be being. Entstoen. Entstoen. Entstanen. Entstan. Entstoen, entstoen, entstanen. أن تنشأ، تخلق، تخرج لحيز الوجود. شو كان اسمه؟ Entstoen. Stoen يقف، حط لها en صار. وين راحت هاي؟ Näherlosen، Grenz الحدود. Entstoen. تمام، stoen لحالها ليكوا يقف، ENT حطوا لها بدايتها صارت شو؟ يأتي إلى الوجود، يخلق، ينشأ، أو يخلق، ينشأ. Gehéieren. Gehéieren. Gehéiert. To belong. Gehéieren. Gehéieren. Gehéiert. اللهم صل على سيدنا محمد. والله بتذكرها بس نسيان ترجمتها بالإنجليزي شلون. Gehéieren. أن تنتمي، to belong to. مزبوط، أن تنتمي هي لحالها يخص الانتماء إلى، الانتماء إلى. Gehéieren. Gehéieren. Héieren لحالها يستمع. Gehéiert. Héieren. Gehéieren حطوا لها GE فصارت gehéieren. Héieren يستمع. Gehéieren to belong to، للانتماء إلى. Schriftsteller. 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 هو الكاتب. Spruchhistorisch. Spruchisch. Spruch. Spruch. Spruchhistorisch. Spruchisch. Spruchisch. Spruchhistorisch. Spruchhistorisch. Spruchisch. Spruchisch. Spruchhistorisch. Spruchisch. Storisch. Spruchhistorisch. Spruchisch. Spruchhistorisch. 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 Spruchisch. Spruchisch. Toris. Spruchhistorisch. Spruchisch. Spruchisch. Storis. Spruchhistorisch. Storis. تمام. Spruchisch. Spruch. Spruchisch. طيب وين ال R الثاني؟ Spruchhistorisch. Spruchi. Spruchisch. Spruchisch. Toris. Spruchhistorisch. Spruchi. Spruchhistorisch. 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 ما عم بعرف الفظها. Spruchhistorisch. Spruchhistorisch. Spruchi. Spruch. Spruchisch. Toris. Spruchisch. Spruch. هي Spruch لحالها. Spruchisch. Spruch. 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 Torisch. Spruch. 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 Spruchis. Torisch. Schis. في schis. لأنه هاي Spruch، هاي schis torisch. تمام. Spruch، هاي Spruch، هاي Spruch، Spruch schis، هاي schis، Spruch schis torisch، torisch، Spruchistorisch، Spruchistorisch، Spruch لحالها، Spruch، Spruch، Spruchis، Spruch هي اللغات. Storis، تعال نشوف شو ترجمة torisch. تعال، لا والله يمكن ترجمها هون أنا. الناطقة باللغة الألمانية؟ لا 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 لا، مستحيل. Command copy، تعال نشوف رأي جوجل شو ترجمتها. Command V. التاريخ اللغوي. Spruch، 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 هاي Spruch historisch، Spruch historisch معناتها historisch تاريخ، historisch، Spruch historisch. تمام، قدرنا نعرف اليوم نلفظ كلمة. Geschicht. Geschicht هو ال history، بس هذا اسم، هديكي صفة، تاريخ لغوي. Geschicht تاريخ. Geschicht. Geschicht. Geschichten. Geschicht. صار عندنا أربع كلمات متشابهة. Gesicht، Gedicht، Gewicht، Geschicht. Gesicht الوجه، Gesicht. Gewicht الوزن. Gesicht، Gewicht، Gedicht هي الشعر أو القصيدة، و Geschicht هي ال history أو التاريخ. تمام. أربعة Geschicht، ضفنا لهم كلمة، هلا صرنا تعلمنا كلمة جديدة. Schlussendlich. Schlussendlich. command copy، شو معناتها هاي؟ command V. أخيرا eventlich. Schlussendlich. Schlussendlich. تعال نشوف كيف نطقها. Schluss، هي Schluss لحالها، endlich. Schlussendlich. Schlussendlich. Schluss أخيرا، endlich كمان أخيرا، فصار لتصير adverb صارت schlussendlich. Schluss، schlussendlich، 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 مؤخرا أو أخيرا أو أخيرا، adverb يعني. Geschichte قلنا تاريخ. شو هي؟ Verknüppen. Verknüppen. Verknüppt. مرة معي. Verknüppen. Verknüppt. Verknüppen، verknüppt. يا صديقي مرة معي، مرة معي knippen. Knippen، شو كانت knippen؟ تتصل، report، تقرير، هاي معناتها mettre un report. دقيقة دقيقة. تمام، هيك بنكون ترجمنا النص. mettre un report لربط، نشوف معناها بالنص. هي النص هون حاطط نسختين أنا، كأنه وحدة معدلة والثانية لا. تمام. في ذلك الوقت كان هناك 200,000 نسمة. ما بنعرف أي واحد هو الصح. رح أحط النص هون هيك، والنص الأساسي، وين النص الأساسي؟ رح نحطه هون. تمام، رح نحطه هون جنبه، بكفيه هذا هيك. تمام. Houses، Hautestag، هذه الأيام ass Lëtzebuerg en Emigratiounsland. هذه الأيام لوكسمبورغ بلد الهجرة. Hautestag، Hautestag هذه الأيام. ass verb الكون، تكون لوكسمبورغ en Emigrationsland، بلد الهجرة، Emigrationsland. De solde migratoire، موسم الهجرة. Sold هو تخفيضات، أنا بعرفها هي على البضاعة اللي بحطوها Sold. Sold، solde migratoire، موسم الهجرة. Dat heescht، ذلك يعني. d'Zuel، عدد، vun de Leit، عدد الناس أو عدد الأشخاص، déi op Lëtzebuerg kommen، عدد الأشخاص اللي عم يجوا على لوكسمبورغ، minus d'Zuel vun de Leit، ناقص عدد الناس، عدد الناس minus d'Zuel vun de Leit أو عدد الأشخاص، déi fortginn، الذين يهاجرون أو يغادرون، war am Joer 2060 ungefähr 10,000. شو معنى هالحكي؟ مطروحا منه عدد الأشخاص المغادرين، يعني عدد اللي عم يهاجروا أكثر من عدد اللي عم يجي. أنا هيك فهمت من النص بصراحة، إنه عدد الأشخاص اللي عم يجوا على لوكسمبورغ شيل منهم عدد الأشخاص اللي عم، أو عدد الأشخاص اللي عم يجوا على لوكسمبورغ، لا، عدد الأشخاص اللي عم يغادروا minus، بتوقع هون إنه عدد الأشخاص اللي عم يغادروا من لوكسمبورغ بيزيدوا عن عدد الأشخاص اللي عم يجوا ب10,000، أو عدد الأشخاص اللي عم يغادروا أكثر من اللي عم يجوا ب10,000. بقى هون ما بعرف كيف ترجمتها الحرفية بدها تصير يعني، بس الواحد بيقدر يترجمها جملة جملة. Dat heescht d'Zuel vun de Leit déi op Lëtzebuerg kommen، هذا يعني أن الأشخاص الذين يأتون إلى لوكسمبورغ مطروحا منه minus d'Zuel de Leit déi fortginn، الذين يغادرون، war am 2060 ungefähr 10,000. بصراحة لازم يكون إذا هجرة بما معناه إنه موسم هجرة، يعني الناس اللي عم تهاجر أكثر من اللي عم تيجي. شلونك قال مطروح منه. هون جوجل قال مطروح منه عدد الأشخاص المغادرين، عدد الأشخاص القادمين مطروح منه عدد الأشخاص المغادرين، قادمين ناقص المغادرين 10,000. يعني القادمين أكثر من المهاجرين على هالكلام، لأنه القادمين ناقص المهاجرين، بس إذا كان المهاجرين ناقص القادمين، إذا كان القادمين بعد ناقص المهاجرين يساوي 10,000، معناتها المهاجرين أكثر من القادمين ب10,000. يعني هيك المعنى اللي لازم يكون بصراحة، بس المهم المعنى في قلب الشاعر. So Lëtzebuerg, so leiwen huet haut vill Verdeeler, mee dat war net ëmmer esou. So Lëtzebuerg في لوكسمبورغ، so leiwen العيش في لوكسمبورغ، huet هي كلياتها بداية الجملة، huet Verdeeler منافع، لديه منافع، huet Verdeeler. So Lëtzebuerg, so leiwen العيش في liewen العيش في لوكسمبورغ، huet Verdeeler لديه منافع، huet haut اليوم في الكثير من المنافع. العيش في لوكسمبورغ لديه الكثير من المزايا. تمام. Mee dat war net ëmmer، mee dat war net ëmmer، كأنه ما مبين النص. يعطينا العافية. دقيقة لشوف، أنا عم بحكي لحالي والنص ما مبين. لا ما هيك اتفقنا. ليش ما مبين؟ لأني عامله هيك. طيب تعال راح أعيده على السريع. شو هالغلطة هاي؟ راح ننزله لهون. تمام، فرجيني كيف مبين. ليش هيك؟ خلص هيك معناتها راح أعيد من أول من هون. Hautdesdaags ass Lëtzebuerg en Emigratiounsland. هذه الأيام تكون لوكسمبورغ بلد الهجرة. Taux migratoire تخفيضات الهجرة أو موسم الهجرة، هاي بعرفها زول التخفيضات. Dat heescht d'Zull vun de Leit op Lëtzebuerg koum. هذا يعني أنه عدد الناس يلي عم يجوا على لوكسمبورغ ناقص عدد الناس d'Zull vun de Leit déi fortginn الذين يغادرون لوكسمبورغ. كان عام war am Joer 2060 ungefähr 10,000. عدد الأشخاص المهاجرين أكثر من عدد الأشخاص القادمين ب10,000. So Lëtzebuerg, so leiwen huet vill Verdeeler. في لوكسمبورغ العيش في لوكسمبورغ لديه مزايا، vill لديه الكثير من المزايا. Mee dat war net ëmmer esou، لكن ذلك لم يكن الحال دائما. Mee لكن، dat war ذلك كان، dat ذلك، war كان، net ëmmer esou ليس الحال هو دائما. بصراحة ترجمتها حرفيا ما بتطلع صح. ëmmer دائما، esou ما بعرف، تجي بمعاني كتير. Am 19. Joerhonnert، في القرن، war Lëtzebuerg en aarme Land. في القرن التاسع عشر كانت لوكسمبورغ دولة فقيرة. Am 19. Joerhonnert، في القرن التاسع عشر، war كانت لوكسمبورغ en aarmt Land. En aarmt Land بلد فقير. Et huet haaptsächlech vun der Landwirtschaft gelieft. Et huet gelieft. Et huet gelieft عاش. Leven gelieft. Leven gelieft. Et huet gelieft. Et هذا et ضمير بيرجع على الناس. تمام؟ Hauptsächlich بشكل رئيسي von der Landwirtschaft من الزراعة. عاشوا أو عاش بشكل رئيسي، عاشوا بشكل رئيسي من الزراعة. عاش هي et huet gelieft. Et huet gelieft. Passé composé، ماضي مركب. تمام؟ Hauptsächlich بشكل رئيسي von der Landwirtschaft، von Landwirtschaft. E puer Joer mat schlechter Récolte Hundeleute große Probleme gemacht. لعند هون هذا بداية الجملة، أو فينا نقول في أوقات بيجي الفاعل، أوقات بيجي ظرف مكان، ظرف زمان، طريقة. هون جاي زمان، لا هون جاي إبوا يوا مت شلشت غيكالتون، جاي زمان إنه بعض السنين مع الحصاد schlecht، ضعف المحاصيل، schlecht غيكالتون. بعض السنين مع ضعف المحاصيل Hundeleute Probleme gemacht، Hund gemacht، Hund Probleme gemacht، كان لديهم مشاكل كبيرة، كان لدى الناس große Probleme gemacht. طيب اخواتي هون عم يركز، خلينا نقول بداية الجملة العنصر الأول ممكن يكون فاعل، ممكن يكون مفعول به، ممكن يكون ظرف مكان، ممكن يكون ظرف زمان، ممكن يكون طريقة. الطريقة يعني انه منبوس ممزوخ، انه الطريقة يلي اجى فيها. تمام، هي اتفقنا عليها. لما بده يركز على اول النص عم بيقول، هو عم يركز على انه بعض السنين المحصول ضعيف. Hunde Leute große Probleme gemacht، كان لدى الناس مشاكل كبيرة. بعد بضع سنوات أبوها يوا. طيب تشنت أوشسن إينا فياتسش أن أوشسن نونسن أوشسن هنات أوشسن هنات إينا فياتسش تشنت أوشسن هنات إينا فياتسش أن أوشسن هنات نونسن هون 72.000 Leute Lützburg verlos. Verlos فقد، هاجر، غادر. طيب غادر، غادر 72 ألف من الأشخاص بين 1841 و 1890. Ungefähr 50.000 sind an die USA ausgewandert. Ausgewandert هاجر. هون غادر، هون هاجر. Verlos هاجر، غادر. Ausgewandert، wandern، gewandert، wandern، auswandern، ausgewandert، wandern، gewandert، هاجر. Wandern شفناها بالكلمات، wandern يهاجر، التصريف الماضي منه gewandert. خارج البلاد أو يهاجر إلى الخارج auswandern، ausgewandert. دي مولش في ذلك الوقت gov. Gov هي gov it هي ال imparfait، ال imparfait اللي هو الماضي الناقص من يوجد. Gov إذا بنترجمها command copy، تمام، بنضيف لنا من ginn، ginn هي ما هي gibt et او et gibt يوجد بالحاضر، هي تصريفها gov. Past simple بالفرنسي imparfait، لا باللوكسمبورغي imparfait، ليك وهي ال imparfait gov. Gov et كان يوجد او وجد بالماضي، وجد deemols في ذلك الوقت وجد gov et. Gov et بدل ما نقول يوجد بدنا نقول وجد. Just 200.000 Einwohner، وجد فقط 200 ألف ساكن. Das heißt gut ein Drittel ausgewandert. ذلك يعني gut، شو يعني gut هون؟ Gut، gut شو قصدهم هون gut؟ أكثر من ثلثهم. خلاص das heißt ذلك يعني ein Drittel ثلث aus ausgewandert. نسولي gut هون لنشوف شو معناتها هون gut أو good. Good adjective يعني جيد، excellent remark. إذا adverb شو معناتها؟ Easily، at least على الأقل، معناتها هون جاي معناها على الأقل. طيب هاي الجملة Das heißt gut ein Drittel ass ausgewandert. Das heißt ذلك يعني على الأقل adverb طبعا. Een Drittel، الثلث، een Drittel الثلث، aus ausgewandert، هاجروا إلى الخارج. في غنى آلم قبل الجميع أو قبل كل شيء، بشكل رئيسي في غنى آلم عنده Vereinigte Staaten، Vereinigte Staaten، mais auch en Südamerika. Vereinigte Staaten، الولايات المتحدة الأمريكية. Vereinigt، Vereinigt قلناها نحن، هاي ال Vereinigt هي الولايات أو الممالك، مثل المملكة العربية المتحدة أو الإمارات، تمام. Vereinigt Staaten الولايات المتحدة الأمريكية. في غن هون في عنا فرق بين الفي غن والفي غدغن. الفي غدغن هي ظرف تيجي بمعنى فيما مضى أو مسبقا، أما الفي غن فهي بتيجي حرف جر وبيجي بعدها زمان مثل يوم، شهر، سنة، أو بيجي بعدها événement هو الحدث، تمام. بشكل رئيس الولايات المتحدة ثلثهم قد هاجروا في غن آلم en Vereinigte Staaten mais auch en Südafrika. بصراحة هوني ما بعرف كيف الترجمة بدها تصير. Dativ gut ein Drittel aus ausgewandert في غن آلم بشكل رئيسي. خلص متقبل مثل ما عم يقول عم جوجل. Met große Schiffe sie sie über den أنا Kontinent gefuhr. Sie sie هم gefuhr غادروا Kontinent القارات إلى قارات أخرى. Met große Schiffe، Schiffe هي القوارب الكبيرة أو السفن الكبيرة. Met große Schiffe مع السفن الكبيرة. Sie هي sind، فما فينا نقول sind sie، ليش؟ حسب قاعدة يونايتد زوا انه اذا هون اذا اجى حرف، انه حرف ال N بنحطه مثلا sind، لا خربطت هيك، انه بنحط sind، خلينا نحط لكم اياها sind sie، هي اصلها هيك sind sie، بس شلنا ال N حسب قاعدة يونايتد زوا، هي بال A واحد. Über den anderen Kontinent gefuhr. بالسفن الكبيرة sie sie über den إلى den هي اسم إشارة للمذكر. أنا Kontinent للقارات الأخرى. Verschiedene Schiffslinien waren darauf spezialisiert, Migranten aus Europa mitzuholen. يا سلام. Verschiedene مختلف، Schiff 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 Schiffs Schiff Schiffslinien Schiffslinien خطوط ملاحية. Waren كانت darauf spezialisiert متخصصة، كانت متخصصة، عدة خطوط ملاحية كانت متخصصة. Migranten aus Europa mitzuholen بالهجرة خارج أوروبا أو من أوروبا، aus Europa mitzuholen نقل، لأخذ، mitzuholen أخذ نقل. مختلف الخطوط الملاحية كانت مختصة أو تخصصت، كانت مختصة أو كانت تتخصص بنقل المهاجرين لخارج أوروبا. طيب Viele Migranten aus Lützburg sich am Ost von der USA. الكثير من المهاجرين من لوكسمبورغ aus Lützburg who sich am Ost von der USA umgesiedelt. Umgesiedelt استقر. هاي اللي ما لقينا ترجمتها بال OD، حاطين الكلمة وما حاطين ترجمتها، بس قلنا بنشوف معناها. معناها بالنص هو استقر. هو umgesiedelt. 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 هو sich ogesiedelt، معناتها هي هاي هذا الفاعل. Will Migranten aus Lëtzebuerg. هاي كلياتها على بعضها انه هدول المهاجرين من لوكسمبورغ، وفينا نستبدلهم بضمير sie. Sie هون، sie hu sich ogesiedelt. Hu sich ogesiedelt انهم استقروا. هو العنصر الثاني بالجملة بيكون اما فعل رئيسي او فعل مساعد، وهون فعل مساعد لانه الزمن ماضي ناقص. Hu sich ogesiedelt، حطينا sich لانه فعل انعكاسي، او بالاحرى هي ogesiedelt لحالها اسم و sich معاها بتصير فعل. Am Oste von den USA، استقروا ب شرق الولايات المتحدة الأمريكية. Et fënnef Eenheeten achgeleit do mat typesche Lëtzebuergesch Familljenim wéi Haschtert. شو معناتها؟ لا يزال هناك بعض الأشخاص الذين يحملون ألقابا نموذجية في لوكسمبورغ. اسم هاشتاخت، سيكرانت، لاوتابور، في هارفست، هارفست، هاشتاخت، هاشتاخت، سيكرانت. هاي هون عم يقول اتفنت. اتفنت يوجد. هي الماضي من فونت، عفوا مو الماضي، التصريف تبع فاعل فونت للات. اتفونت يوجد اشخاص، ان او اشخاص مزبوط. haut اليوم، يوجد اليوم اشخاص من الناس mat typesch Lëtzebuergesch Familljenim، Nimm، typesch نموذجي Lëtzebuergesch Familljenim من الأسماء العائلية، الاسم العائلي Familljenim، wéi wéi مثل، wéi مثل هاشتخت، سيكراند، لاتربوخ. هاي الجملة اللي بدها تضيعنا. اتفنت يوجد، اتفنت إين يوجد أشخاص، إين هو للشخص الغير معروف. يوجد أشخاص أو يوجد شخص، لا مستحيل، يوجد أشخاص. اتفنت إين، haut اليوم، ناخلايت دو، أيضا من الناس، أشخاص من الناس. mat typesch نموذج Lëtzebuergesch Familljenim، أسماء عائلية لوكسمبورغية wéi، وهي هي الأسماء. تمام. Et gëtt يوجد och eng Partie bekannte Amerikaner. Et gëtt och Partie bekannte Amerikaner. هناك بعض الأمريكيين المشهورين، bekannt مشهور، Partie هو قلناها ال ما هو العصابة، شو بسمون هدول؟ مجموعة من المهاجرين أو مجموعة من الأشخاص. موجودة ترجمتها توني، ما فيني الاقيها هلا بسرعة. طيب، إلى عدة ترجمات Partie. Bekannt مشهور. عم بقول لك et gëtt، et gëtt och eng Partie bekannte Amerikaner, déi aus Lëtzebuerg stammen. Stammen الذين أتوا من لوكسمبورغ. Zum Beispiel Paul Lauterbur, deen 2003 den Nobelpreis an der Medizin krut, der Science Fiction, Autor Hugo Gernsback oder der Fotograf Edward Steichen. طيب، هلا bekannt اتفقنا عليها مشهور. Partie وين بدي الاقيها هاي Partie؟ ليك هون هدول هن bekannt. Partie قلناها عدد من، عدد من، عدد من، Partie عدد من. Partie عدد من bekannt المشهورين الأمريكان. Et gëtt och eng Partie bekannte Amerikaner, déi aus Lëtzebuerg stammen. Stammen، شو قلناها stammen؟ تعال شوف لكم اياها على السريع. Stammen، control V، stammen. Come from، نشأ، نشأ، to come from، جاء من. طيب حاضر، okay. الذين نشأ أصلا من لوكسمبورغ أو نشأوا بلوكسمبورغ. شو عم بيقول هون؟ تمام، هلأ وضحت الجملة. يوجد مجموعة أو عدد من المشهورين الأمريكيين الذين أصلا أو نشأوا بلوكسمبورغ. Die aus Lëtzebuerg stammen. Zum Beispiel، عم بيعد الأسماء الأخ. Zum Beispiel de Paul Lauterbach، Lauterbach، Paul Lauterbach. Den الذي، den الذي اسم إشارة، den بيرجع لباول. 2003 den Nobelpreis حصل an der Medizin، Medizin، اللي حصل على جائزة نوبل الفرنسية. Krut، Krut حصل على جائزة الطب الفرنسية أو جائزة نوبل بباريس. Science fiction، علم ال fiction هو ال fiction العدوى. Autor Hugo Gernsback. Autor هو كاتب، Autor يمكن، Autor كاتب ولا مؤلف؟ والله نسيت. Autor كاتب أو مؤلف. شغال لساته، تمام. Autor. Auteur. Auteur. Auteuren. Writer كاتب مؤلف. Auteur، Auteur، تمام. وين صرنا؟ كاتب، هون حاطينه مصور، فوتوغراف، الكاتب أو المؤلف هوغو كيرنسباخ، أو المصور إدوارد شتايشن. إدوارد شتايشن، تمام. وعندكم هون فيكم تتأكدوا من الترجمة هون، بصراحة أنا ما كتير عم دقق عليها هي. Hier und da أحيانا هو ganze Familie oder Dreifachherkunft verlor sich auch zusammen op der neue Platz installiert. من وقت إلى آخر غادرت عائلات أو قرى بأكملها وطنهم واستقروا في المكان الجديد معا، بحيث تم الحفاظ على عاداتهم وتقاليدهم، وأثرت الهوية اللوكسمبورغية بشدة على بعض القرى الأمريكية. هذا ينطبق بشكل خاص على الغرب الأوسط، حيث كان مهاجرون جدد حتى الحرب العالمية الأولى يأتون المستعمرات، وهكذا تم حفظ اللغة جزئيا. اليوم بالكاد يتحدث الشباب اللوكسمبورغية، لكن التقاليد مثل okay لا تزال موجودة في بعض الأماكن. طيب يا إلهي ما أطول هالنص. Heiansdo hu ganze Familljen oder Dierfer، قرى، Duerf، Dierfer، هاي قرى، هاي مجموعة، هاي مجموعة قرية. Duerf، Dierfer، Dierfer. Heemecht، Heemecht، Heemecht بلدهم أو موطنهم. Verlor افتقدوا. Sich auch zusammen op der neue Platz installiert، واستقروا في المكان الجديد معا. Installiert هو استقر، تمام. Sich وهم استقروا. Sich auch zusammen op der neue Platz installiert، وهم مع بعضهم البعض بالمكان الجديد استقروا. Zodat لذلك بتوقع معناتها بحيث تم zodat. Okay. De Wieser Hebräisch en Traditionen erhalen blieb sind an de Lëtzebuerger Identitéit verschidden amerikanische Dierfer stark geprägt huet. يا سلام. بحيث تم الحفاظ على عاداتهم وتقاليدهم، وأثرت الهوية اللوكسمبورغية بشدة على بعض القرى الأمريكية. Zodat بحيث تم de Wies، شو يعني de Wies؟ الحفاظ؟ لا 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 لا. Gebruich، traditionen عاداتهم وتقاليدهم، هي التقاليد هي العادات. Gebruich، Gebruich، Gebruich. تعال ترجمها على السريع نشوف شو هي. Gebruich، command V، Gebruich، تمام. Custom. Brauch. Brauch. Braich. Braich. Brauch. Brauch. Braich. Braich. Brauch. Braich. أعتذر على خطأ النطق. Brauch، Braich، Braich هي عادات، و Traditionen، Tradition، Trad، Traditionen. Traditionen. تعال نشوف شو ترجمتها، شو نطقها هاي. هلا هاي Brauch. Braich. Brauch، Braich، عرفنا ننطقها. Tradition. Tradition. Traditionen. Tradition. Traditionen. Tradition، Traditionen. طيب. So that device. تعال نشوف شو معنى device، شو معناتها هاي. دين فيس، مختلف الطرق. Dehnen. Dehnen. Gedehnt. مستحيل، ترجمة الحرفية خطأ. Höhere Preis Traditionen. Erhalt حافظة. Bleib يبقي، يبقي محافظا. Erhalten، erhalten. Blieb، blieben. Sinn an der Lëtzebuerger Identitéit verschidden Amerikaner, déi stark geprägt huet. Geprägt، يتأثر، يتأثر. طيب تركيب الجملة ترى صعب هون كتير. من عند هون لعند هون. راح ترجمها مثل ما جاي بجوجل. حيث تم الحفاظ على عاداتهم وتقاليدهم وأثرت الهوية اللوكسمبورغية بشدة على بعض القرى الأمريكية. So that بحيث، device، device، die هي اسم إشارة لحالها مثل den، die، die بترجع لوين؟ بترجع لللوكسمبورغيين. Device أو العادات والتقاليد خلينا نقول. Device هي الطرق، مختلف الطرق، هذه الطرق. Höhere Preis Traditionen، Tradition، Traditionen، Tradition، Traditionen، ما بعرف الفظها. Tradition، Traditionen، Tradition، Traditionen. Tradition. Tradition. Traditionen. Traditionen، Tradition، Traditionen. تمام. طيب كنا هون so that Preis Traditionen erhalen bleiben بقاء يبقي محافظ. Blieb يبقي أو البقاء يبقي. Erhal، erhalten يحافظ. Sinn هي الفعل لإلهم. هي أول جملة، هي أول جملة. حاطين الفعلين، الفعل المساعد والفعل الرئيسي بآخر الجملة. An der Lëtzebuerger Identität verschiedene Amerikaner die stark geprägt. وأثرت بشدة على الأمريكان، هويتهم يعني. Die Lëtzebuerger Identität verschieden. Lëtzebuerger Identität هاي الهوية اللوكسمبورغية. Verschiedene Amerikaner مختلف الأمريكيين، القرى الأمريكية أثرت عليهم بشدة. Stark geprägt huet، هذا أثرت بشدة. Geprägt huet حط الفعل الرئيسي والفعل المساعد بآخر الجملة لأنه إجا بأول الجملة die. تمام، وإجا بأول الجملة die، die وهي جملة ثانوية ما جملة رئيسية. هاي بقواعد بناء الجملة باللغة اللوكسمبورغية. بيجي الفعلين الرئيسي والمساعد بآخر الجملة لما بتكون الجملة الثانية من الجملة الرئيسية die أو ظرف يعني op، déi، van، dat، op. طيب Dat gëllt virun allem fir de Mittlere Osten, wo nach bis zum Ende Weltkrieg immer Migration. طيب من هون لعند هون sinn. Dat gilt. حفاظ أثرت بشدة هون. حيث كان المهاجرون جدد حتى الحرب العالمية الأولى يأتون إلى المستعمرات. هذا ينطبق بشكل خاص على الغرب الأوسط، حيث كانوا مهاجرون جدد حتى الحرب العالمية الأولى يأتون إلى المستعمرات. Dat gilt، شو يعني gilt؟ مريت معنا هاي توني. Gilt، gelen. Gëllen. Gelen. Gegollt. Gegollt. قلناها إلى عدة ترجمات. يعد، to be valid، to take effect، يؤثر، يكون إلزامي، ليؤخذ على عين الاعتبار، ليكون صالح، to be valid، بس هي هون ليؤثر، to take effect يؤثر أو يكون إلزامي، واحد من التنتين، بس على الأغلب يؤثر. Gilt وينه؟ Dat gilt ذلك يؤثر. Virun allem für dem Mittler-Westen، ذلك يؤثر بشكل خاص على الغرب الأوسط. Westen غرب، Mittler الأوسط. Dat gilt ذلك ينطبق أو ذلك يؤثر على جميع من في الغرب الأوسط بشكل خاص. Virun allem، بصراحة virun allem قبل الجميع، يعني مصطلح له ترجمته ما بعرف شو هو. Dat ذلك يؤثر قبل الجميع على الشرق الأوسط، الغرب الأوسط، الغرب الأوسط. Mittel، Mittler، Mittler، Mittler-Osten. تعال شوف لكم نطق على هاي مشان ما نقولها غلط. Okay. Gëllt. Mëttler. Mittler، Mittler. منيح، عرفنا نلفظ كلمة مثل الخلق. بشكل خاص على الغرب الأوسط، حيث كان مهاجرون جدد حتى الحرب العالمية الأولى يأتون إلى المستعمرات. وين هاي الجملة؟ هيك راح أفصلها مشان نعرف نترجمها. وين أنا عم نزل؟ هاليك. Dat gilt virun allem de Mittler-Westen، ذلك ينطبق بشكل رئيسي على الغرب الأوسط. Wo nach bis Weltkriege immer neue Migranten an de Kolonie gekommen sind. Weltkrieg. هذا ينطبق بشكل خاص على الغرب الأوسط، حيث يصل إلى واحد، إلى الحرب العالمية. كانت الحرب العالمية الأولى تجلب دائما مهاجرين جدد الاستعمار. Weltkrieg immer neue Migranten. شلون ترجمت اللفظة لهي؟ بصراحة أنا ما عم حضر النصوص، هدول صار لهم زمان و... Migrant. Migrant. Migranten. ما عم درب حالي على اللفظ. Migrant، Migranten، Migrant، Migranten. Weltkrieg immer neue Migranten an de Kolonie gekommen sind. Kolonie هي المستعمرات، gekommen sind يأتون. تمام؟ Gekommen sind يأتون. حط الفعل المساعد والفعل الرئيسي بنهاية الجملة. ليش؟ هاي جملة مركبة من قسمين. ليك إذا شلنا هاي النقطة من هون حطينا هاي هون، هي أصلا هيك لازم تكون فاصلة. تمام؟ ليك شلون صارت. Dat gilt virun allem für de Mittler، هاي هي الجملة. Dat gilt virun allem für de Mittler-Westen أو Westen، Westen, wo nach bis zum Weltkrieg immer neue Migranten an de Kolonie gekommen sind. هذا ينطبق بشكل خاص على الغرب الأوسط، حيث حتى الحرب العالمية الثانية أو الحرب العالمية جاء مهاجرون جدد إلى المستعمرات. So also auch die Sprache zum Teil erhalten blieben. تم الحفاظ على اللغة جزئيا. Sprache لغة، zum Teil، zum Teil جزئيا. Zum Teil، Teil جزء، قطعة. أما هذيك فاديل وفاديلة، في كلمة معناها إنه مختلف، لا verschieden مختلف. فاديل، فاديلة، فائدة أو مصلحة. Deel لحالها جزء أو قسم. تعال شوف لكم إياها، أنا متأكد إنه جزء أو قسم. Deel substantive part جزء، مزبوط. لا الحمد لله لسه الذاكرة شغالة. Deel جزء. طيب وين صرت؟ هون. So ܐܣܘܟ ܬܫܒܘܚܐ ܙܘܡ ܕܝܠ ܐܗܠ ܒܠܝܒܢ. ܐܗܠ يحفظ، مثل ܐܗܠ ܐܝܣܢ طعام محفوظ. ܒܠܝܒܢ يبقى محفوظ هون، انه جزء من اللغة بقي محفوظ. So ܐܣܘܟ ܬܫܒܘܚ ܙܘܡ ܕܝܠ جزء من اللغة ܐܗܠ ܒܠܝܒܢ بقي محفوظا. Hat schwätzen die Junge aber kaum، kaum هي الماضي ال imparfait من kaum. خليني اشوف لكم الفعل الرئيسي تبع kaum. هذا imparfait، imparfait kaum. Kaum. Kaum عفوا hardly، بقوة. بعتذر انه خطأ، انا خربطت بينه وبين فعل. طيب. Haut schwätzen die Junge aber kaum nach Lëtzebuerg, mehr traditionell den Heemechtsmarsch an Schauber Fouer gëtt et nach op verschiddene Plazen. تن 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 تن. لكن تقاليد مثل Heemsmarsch، Hämmelsmarsch، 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 أي Schueberfouer لا تزال موجودة في بعض الأماكن. بالكاد يتحدث الشباب اللوكسمبورغية، لكن التقاليد مثل Heemsmarsch، Hämmelsmarsch، أي Schueberfouer لا تزال موجودة في بعض الأماكن. يعني اليوم يتحدثون الشباب نادرا بتوقع أو بصعوبة، بالكاد يتحدث الشباب، لكن بالكاد يتحدث الشباب. Kaum قلناها نادرا، ما عم بعرف ترجمة هالكلمة والله، هي ما عم لاقي لها. Almost not، with difficulty، hardly، يعني عم يحكوا معاجزة، يعني يا دوب عم يحكوا. تمام، شفنا ترجمتها نحن بالمفردات. Mehr Tradition wie den ولكن التقاليد ب Hämmelsmarsch، Hämmelsmarsch Schueberfouer مدينة الملاهي، gëtt et يوجد nach op verschiedene Plazen، يوجد الكثير، لا تزال موجودة في بعض الأماكن. طيب أوكي. Am Ufank vum 19. Jahrhundert sinn och viele Leit e Brasilien auswandert. في بداية القرن التاسع عشر هاجر كثير من الناس إلى البرازيل. طيب أوكي. عام 1828، هداك 60، 60، 80، 80، 80، 178. Huet awer den deemolege Keeser vun Brasilien. قرر إمبراطور البرازيل آنذاك den Dom Udo den Éischten decidéiert، den Dom Udo، يمكن هذا شخص اسمه هيك Dom Udo den Éischten الأول، decidéiert قرر، dat keen europäesch Immigrant méi dierften، لم يعد من المسموح، يسمح dierften، méi dierften لم يعد، méi بس شفتوها ترجموها لم يعد أو يعد، anymore لم يعد. انتبهت يعني، dat keen europäesch Immigrant méi dierften a Brasilia kommen. هاي هي dat keen europäesch، dat keen بأنه لا يوجد مهاجرين أو لم يعد مهاجرين مسموح لهم بالبرازيل القدوم. Méi dierften لم يعد من المسموح، méi dierften لم يعد من المسموح a Brasilia kommen إلى البرازيل القدوم. So dag، dag هي ال Dativ من ال die، die هي بتجي Akkusativ، dag هي قاعدة بتجي لبعدين بالكتاب ال B1. في ذلك الوقت، في ذلك الوقت بس بالماضي يعني. War e Grupp vun ongeféier 100 Lëtzebuerger ënnerwee fir dohin، انه في 100 شخص راحوا لهنيك، كانت مجموعة من حوالي 100 لوكسمبورغي في طريقهم إلى هناك. Zu der Zeit في ذلك الوقت، و der هي بدي أقولها دي إنه في ذلك الوقت لكن بالماضي. Zu der Zeit war eine Gruppe. اخواتي هاي der D E R هي إلى قاعدة هون بالكتاب، دقيقة أطلع لكم إياها. قواعد، قواعد الكتاب ليكو هون، رح كبر لكم إياه. تمام، وين تلاقوها؟ بآخر الكتاب في قاعدة ليكو. تمام، relative Pronomen، Pronomen ال die ال weiblich، لل weiblich للمؤنث اسم الإشارة، Nominativ Akkusativ، ال Dativ تبع der. Der ما في ماضي وحاضر، آسف، هاي ما فينا نقول ماضي وحاضر، بس ال Dativ المجرور وال Akkusativ المفعول به الحركة. تمام، فهون zu der Zeit في ذلك الوقت، war، war هي Dativ، هذا كان. وين صرنا؟ صلى على النبي، وين صرنا؟ وين صرنا؟ وين صرنا؟ وين صرنا؟ ليك zu der Zeit war eine Gruppe، في ذلك الوقت كان مجموعة من الأشخاص تقريبا 100 شخص على الطريق لهناك، في wohin، إلى هناك، إلى هناك. So hatten، لكن عندما أرادوا نقل السفينة إلى بريمن، sie hatten، hatten هي الماضي من هن. Zu Lützburg alles verkauft، باعوا كل شيء بيملكوه بلوكسمبورغ. في برازيليا in Nightlife أو anzufangen. Sie hatten، hatten، هم hatten يملكون zu Lützburg alles verkauft، هم باعوا كل ما يملكوا في لوكسمبورغ. ليش ما قالوها؟ ليش قالوا hatten ما قالوا شو الماضي؟ شو الهن؟ دقيقة شوي، الهن شو ال passé composé بالهن؟ هي هن، هي التصريف تبعها. وين ال passé composé؟ هي بالفرنسي imparfait passé composé. هي هون ال sie hat. شو يعني passé composé بالماضي؟ إذا هو ماضي ليش قال hatten؟ معقول إنه انعكاسي مثلا أو imparfait؟ لا، بتوقع تملك بالماضي. يعني إذا قلنا hat، hat، تمام، verb hat يملك، أنا بتوقع هاد hatten بالإنجليزي شو اسمه؟ past simple hatten. Sie hatten، sie hatten verkauft. وين النص؟ Sie hatten verkauft، هم يملكون، يملك، هذا فعل تملك هون، مستحيل يكون passé composé. Sie hatten ليك، لا ما هو هون، وين ليك هاي sie hatten هم يملكون zu Lützburg في لوكسمبورغ alles verkauft. Sie hatten zu Lützburg، هم يملكون في لوكسمبورغ، يعني شو بيملكوا بلوكسمبورغ؟ alles الجميع باعوا verkauft. Für ليش؟ Für Brasilien in Nightlife anzufangen، من أجل البرازيل، من أجل في البرازيل حياة جديدة يبدأون. Mais wie sie zu Bremen Schiff wollten holen. هاي الجملة الثانية هون عم بقول لك لكن باعوا كل شيء هون، لقد باعوا كل شيء في لوكسمبورغ لبدء حياة جديدة، لكن عندما أرادوا نقل السفينة إلى بريمن، holen نقل. Mais wie sie zu Bremen Schiff wollten holen، wollten holen. ليكو دائما يعني الجملة الرئيسية ليكو sie hatten فاعل وفعل. Zu Lützburg alles verkauft، كل شيء في لوكسمبورغ باعوه. بلا جملة جديدة، وين حط الفعل والفاعل؟ ليكو حطوا بآخر الجملة. الفعل الرئيسي وين حطه؟ بآخر الجملة. في Brasilien in Nightlife، Leven, unser verkaufen. Mais لكن wy عندما wy si so erëm missen zréck op Lëtzebuerg kommen an hatte goer näischt méi. لكن هاي هون هون ما مهم. Mais wéi si zu Bremen de Schëff wollte holen, لكن عندما أرادوا نقل السفينة إلى بريمن ass dat net méi gaangen, ass dat net méi gaangen, لم ينجح ذلك. Ass dat net méi gaangen. Si hunn erëm, si hunn هاي الفعل، hunn فعل مساعد لل passé composé، zréck op Lëtzebuerg missen، zréck op Lëtzebuerg. Si hunn missen erëm، erëm مرة أخرى، أو erëm مرة أخرى. بس شوفوا لي بلا erëm، شوفوا لي هاي الجملة بلا erëm مرة أخرى. هاي عندكم passé composé هو si hunn kommen، تمام؟ بس هون عندكم الفعل الرئيسي، الفعل العودي إلى لوكسمبورغ شو هو؟ Si hunn zréck op kommen، العودي إلى لوكسمبورغ. فعل العودي zréck، zréck kommen، zréck kommen، zréck kommen، zréck komm، يعود أو يرجع. شيلوا لي op Lëtzebuerg إلى لوكسمبورغ، هاي هي بصير si hunn zréck kommen، عادوا. كلمة عادوا أو لقد عادوا، si hunn zréck kommen. Missen وجب عليهم، وجب هي الماضي من muss، يعني صار si hunn missen zréck op Lëtzebuerg kommen، وجب عليهم العودة إلى لوكسمبورغ. An hatte goer näischt méi، لم يعد لديهم أي شيء، näischt أي شيء، لا شيء. An hat، hat لديهم، يلي هي hatten، sie hatten، hat. حطينا ال O N قاعدة ال N قبل ال Z، هون hat. Hat هي راجعة ل si، وليس لديهم شيء، ليس لديهم شيء على الإطلاق، لم يعد لديهم شيء على الإطلاق، méi لم يعد. ومع ذلك ساعدتهم حكومة لوكسمبورغ جزئيا وتم منحهم مكانا يمكنهم الاستقرار فيه، وهكذا تم إنشاء قرية جديدة على حدود بلدات كروسبوس وول وهايشنت. كروسبوس وول ولا فال؟ ما وول، مستحيل وول. فال، فال جيمنج. Okay. وهايشنت، هايشنت التي كانت تسمى في ذلك الوقت عام 1828 برازيل الجديدة، اليوم يطلق عليها كريفلز، وينتمي إلى بلدية فال. أيوة تمام. De Lëtzebuerger هي هون الحكومة، كيف بتلفظ؟ الحكومة اللوكسمبورغية، الحكومة اللوكسمبورغية. Regierung. Regierungen. Regierung. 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 Regierungen. Government الحكومة. Regierung. Re. Regierungen. Gierung. Regierung. Re هي لحالها Re. Gierung. Regierung. Regierung. Regierungen. طيب. De Lëtzebuerger Regierung huet hinnen awer zum Deel gehollef a si kruten eng Plaz. تمام. Lëtzebuerger Regierung الحكومة اللوكسمبورغية huet gehollef zum Deel جزئيا، gehollef، hellefen gehollef ساعدتهم جزئيا، huet geholfen ساعدتهم، hinnen إلن لهني hiren، هذا الضمير راجع لإلن لللوكسمبورغيين يلي هاجروا. تمام. ف déi Lëtzebuerger Regierung هي الجملة بتبلش هون، بسم الله، وبتنتهي هون. الحكومة اللوكسمبورغية ساعدتهم، هم hinnen، هم hinnen ساعدتهم، لقد ساعدتهم Ava zum Deel، zum Deel جزئيا. A sie kruten einen Platz، وعطيتهم مكان، حصلت على منحتهم مكان. Wo sie sich konnten niederlassen. وهكذا تم إنشاء قرية صغيرة. Niederlassen، konnten، konnten niederlassen. شو يعني konnten؟ والله نص طويل. Können، konnten، حبيبي konnten، können، يستطيع. هن وهم استطاعوا، هم استطاعوا niederlassen الاستقرار في مكان يستطيعوا فيه الاستقرار يعني أو شيء. Niederlassen قلنا niederlassen، niederlassen الاستقرار، مزبوط؟ لا مزبوط مزبوط مزبوط. وين هاي؟ ليك. Wo أين هم يستطيعون الاستقرار؟ إنه عطيتهم مكان، sie kruten einen Platz، عطيتهم مكان حيث، wo هو مكان أو أين، wo لحالها أين، هون جاي ضمن جملة مؤلفة من قسمين، جاي بوسط الجملة، عطيتهم مكان حيث هم يمكنهم الاستقرار. A sie kruten einen Platz، وأعطتهم مكان حيث، هون يعني حيث تدل على المكان، wo sie sich konnten niederlassen، حيث يمكنهم الاستقرار. So as op de grens van de gemeente Grootbos. Grootbos في بلدية Grens. ذلك as op de grens ساعة الحكومة الجزئية وقد تم منح، وهكذا تم إنشاء قرية جديدة على حدود Grens. Grens حدود هاي Grens. تعال نشوف ترجمة نطقها ولفظها. Command V. طيب. Grenz. Grenz. Grenzen. Grenzen. Grenz. Grenzen. وين صرنا؟ So as op de grens van de gemeente Grootbos، على حدود بلدة Grootbos، حدود بلدة فال. Een hei hei Heischend، Heischend، كيف تلفظ هاي؟ Heischend، Grootbos، Heischend، Heischend. هات لنشوف. Heischend. Heischend مزبوط، Heischend، Heischend. هدول البلدات برودانج، غادانج، فال، هايشنت، نايتدورف، أنشتانن، والتي كانت تسمى في ذلك الوقت على بلدات كروسبوس وولو هايشنت، والتي كانت تسمى أن نايتدورف بلدات أنشتانن داديمولش أوجسن هنا 28 نيا برازيل. بعام 1828 كانوا بيسموا هي البلدات على حدود غروسبوس وفال وهايشنت. تمام، خلينا بس شوف ترجمة أنشتانن. لا قلتها، أنشتانن يخلق، يوجد، من شتون، أنشتون، أنشتانن أوجدوا أو أنشأوا. إن النايتدورف بلدات، أنشأوا بلدات في ذلك الوقت كانت تسمى ني برازيل كشيت هوت هاوت هيشت اكري فيلس اكهيت zu dach gemeene فال. برازيل الجديدة اليوم اطلق عليها غريفيلز. تعال نشوف لكم شو كيف تلفظ هاي. تمام. Grevels. Grevels، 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 gehört، gehört، Grevels، gehört. نحن ترجمنا gehört، فكرناها ترجمة، لا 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 لا، الله يرضى عليك، ما هيك اتفقنا. وين؟ Command copy. انا ليش عم اعذب حالي هيك؟ Command V. Gehören. Gehören. Gehört. Gehört. Gehört، تمام. Gehört في بلدتين اسمه غريفيلز، غريفيلز و gehört. So داخ gemeine Wal. شو قايل؟ قايل اليوم يطلق عليه Grevels و gehéiert Grevels، gehéiert Grevels، يطلق عليها Grevels وتنتمي إلى بلدية فال. Grevels، أيوة. البلدات الجديدة يلي أنشأوها على حدود ass op der Grenz، هي على حدود Gemeng Großebos فال Heischent in Neidorf entstanden، أنشأوهم أو أوجدوهم بعام في ذلك الوقت عام 1828. البرازيل الجديدة بلوكسمبورغ كان يطلق عليها، اليوم بتسمى Grevels هي وتنتمي لبلدية فال. معناتها Grevels شو هي؟ هي البرازيل الجديدة بعام 1828 يلي على حدود بلدة Großebos Heischent Heischent فال. تمام؟ Grevels. إذا سألك حدا ما هي البرازيل الجديدة في لوكسمبورغ؟ بتقول له هي Grevels. بيقول لك طب أنا ماني سمعان، بتقول له يا حبيبي هاي بعام 1828. 1828. تمام. هدول المهاجرين ال100 يلي راحوا بالقارب وامبراطور البرازيل رجعهم. تمام. صرنا ساعة قاعدين لحتى نعرف شو هدول. في واحد اسمه ديجي هلمنا، Lëtzebuerger Schriftsteller، كاتب لوكسمبورغي، هو den deichsproocheg رواية ألمانية، Roman no Brasilien geschrieben. كتب رواية باللغة الألمانية تحكي عن قصة المهاجرين إلى لوكسمبورغ. Dient de Geschichte vum Immigration op Lëtzebuerg an Immigranten، الهجرة إلى لوكسمبورغ والمهاجرين. Die شو اسم شو هاي؟ أنية بخازيلة كليفته هون أتسير verknüpft وتربطها verknüpft. تعبت أنا والله. شو كانت هون هاي؟ Command V. كيف هاي كانت؟ اللهم صل على النبي. شو هاي؟ Schlussendlich. Schlussendlich. Finally. Schlussendlich. Schlussendlich. طيب آخر مقطع. كتب جاي هيلمينكس، هيلمينك، هيل هل منكا جا، هلمنجا، هلمنجا، هلمنجا. Lëtzebuerger Schriftsteller، وهو كاتب لوكسمبورغي، هو den deichsproochisch، sproochisch، شلون تلفظ هاي؟ يا إلهي ما أصعب لفظهم. لا ما هيك، هاي ما هيك. Sproochhistorisch. Sproochisch، historisch، deichsproochisch، sproochisch، sproochisch، sproochisch. ليكو هاي Deutsch، هاي Deutsch، Deutsch،